هذه حكاية تاع الناس كيما نتوما، بابا وماما ساهل وسمير ولونا والاخر نازم ضحكتوا الحنونة. عائلة سهل عائلة كي الناس، عايشين بها وكلش لاباس. السيد سهل يحب يخرج ويحوس، يدي العائلة تبدل الهواء وتتنفس. بصح مع زوج دراري وبيبي الشغل راح يكون واعر يا حبيبي. السيد سهل بقى يفكر في الحل، حوس في كل مكان بلا ما يمل. واحد الصباح كان يقرا في الجورنان، شاف خبر رجعوا في الحين فرحان. راح مع السيدة سهل عند أقرب وكيل غونو، خاطر فرص كيما هادو قليل وين يكونوا. مع غونو راح يقدر يدير كريدي في راسو بلا ما يخمم، كان déjà مديسيدي يديها ويبقى يخلص بشوية. السيد سهل بقى يستنى مدة قصيرة قبل ما يولي ويستلم سيارته الكبيرة. عائلة سهل اليوم يخرجوا بسيارتهم، يحوسوا ويفرحوا وينحيوا على خاطرهم.